طه الهادي فيض من نور الرحمن أثنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أثنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن بربيع الأول شرفنا شرفنا بجمال منه فتان كل نبي بشرا بأحمد وأنذرا كل نبي بشرا بأحمد وأنذرا أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه